سلام الله عليكم ومرحبا بكم عندي فيديو جديد. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو هذا. اليوم غنوجد معكم كيك محشي بكريمه الحامض والكركاع، كيجي رائع مذاق منعش. نتمنى تجربوه وينجح معكم. غير تبعوا الخطوات والمقادير من الاول حتى الاخير، ان شاء الله ينجح معكم. مكونات جد بسيطة، خليتكم مع الطريقة والمقادير. بالنسبة للمقادير، عندي كاس ديال السنيدة، كاس ديال الزيت معمرش، دانون مسوس، 3 ديال البيضات، طحين رطب حسب الخليط من النوعية الجيدة، 3 ديال الخمارات، وواحد لافاني ممكن تعوضوه بقشور ديال الحامض. نبداو هنا الطريقة بسم الله على بركة الله. نوضعوا المكونات اللي عندي، البيض مع سنيدة والزيت، ونخلط الخليط ديالي. طريقة جد سهلة، طريقة مبسطة، خصوصا المبتدئات. ان شاء الله تجربوها وتنجح معكم من اول تجربة. فقط تبعوا المقادير والمراحل من البداية للنهاية وغينجح معكم. هنا كيف كتشوفوا وضعت المقادير اللي عندي كاملين. خليت غير الطحين والخماره، غنخليهم هما الاخرين. صافي غنخلط يا اما بالطراب اليدوي او لا الطراب الكهربائي. صافي نبقى مستمره بالتحراك على هذا الشكل هذا ونرجع معكم. هنا غادي نبدا نوضع الطحين ديالي شويه بشويه مع 3 الخمارات اللي عندي. كيف كنقول لكم دائما في الكيك، الا درنا 3 الخمارات غنديروهم مع 3 البيضات. درنا 4 البيضات غنديروا 4 الخمارات، كذلك 5 غنديروا 5. صافي غنخلط الكيك ديالي على هذا الشكل هذا حتى يوجد معايا، وانا كندير الطحين شويه بشويه ونرجع معكم. من بعد ما وجد لي الخليط ديال الكيك، غنجيب المول ديالي اللي غيدخل الفران، دهنته بالزبده والطحين مزيان. غندير نصف الكميه ديال الخليط ديالي ديال الكيك. الفران راه سخون، خليته سخن مزيان ونقصته على بوطه مهيله. غندخل نصف الكميه ديال الكيك طيب، والنصف الثاني غنحتفظ به حتى تشوفوا معايا شنو غندير به. في هذا الاثناء غنمشي نوجد الكريمه ديال الحامض. بالنسبه لكريمه الحامض، عندي صفار بيضه، 2 معلقات ديال السنيده، و3 المعلقات حتى 4 المعلقات ديال لا كريم باتيسير، و2 كيسان ديال الماء، وكاس ديال الحامض. غنخلط الخليط ديالي مزيان ونديرو فوق النار وانا كنخلط حتى يوجد معايا. نتوما كتشوفوا هنا الكريمه ديالتي ملي كتولي دير دوك الفقاعات صافي راه وجدات. درت هنا واحد المعلقه ديال الزبده، غادي نطفي عليه البوطه ونخلي ديك الزبده تذوب في الكريمه. صافي كي قلت لكم الكريمه ديالتي ها هي وجدات. غنخليها على جنب تبرد واحد شويه، ما نخليهاش تقصح، غير تبرد. الكيك ديالي خرجته من الفران، ها هو كيجي فتي بزاف. هنا ما كانش عليا نخليه يتحمر من الفوق، ولكن معليش ماشي مشكل. صافي هانتوما كتشوفوا كيجي رطاب وخفيف.
دابا الكريمه ديالتي ها هي. نجيب النصف اللي بقى ليا. اول حاجه غندير ندير الخليط ديالي في الجناب. علاش غنديرو في الجناب؟ باش ملي ندير الكريمه ما تخرجش ليا، يعني ما تسيحش ليا من الجناب. صافي غنبقى ندير بهذه الطريقه هذه بمعلقه اولا باي حاجه عندكم. غندورها على الجناب كاملين. انا متاكده ان هاد الكيك هذا الا جربتوه غتوليو بحالي، غتوليو من العشاق ديال هاد الكيك هذا، لان كيجي منعش رائع رائع. وداك المذاق ديال الكريمه، كريمه الحامض مع الكركاع كتعطيها واحد الطيبه هائله. كيف كتشوفوا هنا غنوضع الكريمه ديالتي كامله غير شويه بشويه. انا حاول ما نجيبهاش، ما نديهاش الجناب ليه باش ما تخرجش لينا. صافي غنبقى مستمره بهذه الطريقه هذه حتى نكمل الكريمه ديالتي كامله. انا هنا الكريمه باقا شويه دافيه، ولكن معليش. نصيحه اللي نقدر نعطيكم في هذا الكيك هذا، ماشي تخرجوه من الفران مباشره، تحيدوه من المول لا، لان الكريمه كتكون باقا سخونه وما شاداش راسها. ضروري خاصو يجلس في الثلاجه تقريبا ما بين نص ساعه حتى لساعه المكانه، يبرد مزيان، اولا ديروه غير على جنب يبرد مزيان تماسك معنا هذيك الكريمه. عاد ديك الساعه عندكم الحق تحيدوه من المول. اما الا كانت سخونه وحيدتوه من المول راه هذيك الكريمه كلها غتخرج لكم. صافي هنا غادي ندير الباقي ديال الكيك، غنسرحو مزيان على الكريمه ديال الحامض. والفران عندي راه باقي شاعل وعلى نار مهيله. غادي نعاود نرجع فيه هاد الكيك ديالنا. صافي هنا كي كتشوفوا كنحاول نسرح الكيك كامله على الحامض. صافي الكيك ديالنا هو موجود. دابا غادي ندير فيه الكركاع. هاد الكركاع هذا كيعطيه واحد الطيبه، واحد اللذه زوينه. صافي غندخلو للفران كيف قلت لكم على نار مهيله. غيتحمر مزيان من التحت ومن الفوق ورجع معكم في الشكل نهائي. الكيك ديالي من بعد ما خرجته من الفران خليته تقريبا واحد الساعه ديال المكانه حتى برد مزيان وتماسكات لي الكريمه. دهنته بالناباج، زينته باللوز هاشي. ممكن ديروا كاوكاو هاشي اولا لوز افيلي اولا كاوكاو افيلي. المهم نتوما لكم الاختيار في طريقه التزيين على حساب كل واحد. هنا غنقطع معكم الداخل ديالها. فعلا كيك كتستحق تجربه رائعه رائعه. كتجي معلكه من الداخل بديك الكريمه والكركاع. هانتوما تشوفوا الداخل ديالها كيف كيجي، كتجي هشيشه هشيشه. الا وجدتوها لضيافكم غيحماقوا عليها. نتمنى الفيديو ديال اليوم ينال اعجابكم. ما تنسونيش من اللايكات والكومنتيرات الزوينين. شكرا بزاف الناس اللي نضافوا للقناه، شكرا بزاف. نتلاقاو ان شاء الله في شي هوه جديده. السلام عليكم وخليتكم على خير.